بسم الله الرحمن الرحيم. في هذه الحصة سنتابع درس الدوال الأصلية وسنتطرق إلى بعض تطبيقات الدوال الأصلية أو حساب الدوال الأصلية. والحساب بالطبع يعتمد على الممارسة، وكلما مارسنا الحساب كلما استطعنا أن نتمكن منه. وسنبدأ بهذا التطبيق. أحسب الدالة المشتقة للدالة H المعرفة على المجال صفر زائد ما لا نهاية ب H دي X يساوي ln X لكل مربع ب H دي X يساوي ln X لكل مربع، يستنتج الدوال الأصلية للدالة F المعرفة على المجال صفر زائد ما لا نهاية ب f لx يساوي x زائد 1 ناقص 2 ln x على x. وهذا من بين الأسئلة اللي ممكن تطرح في الامتحانات، إذا هو سؤال يتعاود كثيرا. إذا عندنا أول شيء هو حساب الدالة المشتقة. الدالة المشتقة للدالة h المعرف على المجال صفر زائد ما ب h لx يساوي ln x لكل مربع. نعيد نذكر بأن مشتق U مربع هو 2 U فتحة في U، 2 U فتحة في U، علما أن هنا U هو ln x، وبالطبع U فتحة هو 1 على x. إذا H فتحة لx يساوي 2 في U اللي هو ln x، أو في مشتق U اللي هو مشتق ln x في ln x اللي هو U أس 2 ناقص 1 يعني أس 1. مشتق ln x هو 1 على x، مشتق ln x هو 1 على x. إذا 2 في 1 على x في ln x، 2 في 1 على x في ln x، ونجبر 2 ln x على x. إذا مشتق h فتحة ل x، مشتق h ل x هو 2 ln x على x. قال استنتج الدوال الأصلية للدالة f. راح نستنتجوا أولا دالة أصلية للدالة h، ومنه دالة أصلية للدالة 2 ln x على x، وما هو ليس الدالة h، وإنما الدالة h هي الدالة الأصلية ل 2 ln x على x. إذا ومنه نستنتجوا بأن 2 ln x على x هي دالة أصلية للدالة التي إلى x ترفق ln x لكل مربع اللي هي عندنا لنا h x. هي دالة وليست الدالة، هي دالة أصلية، هي دالة أصلية، هي دالة أصلية للدالة التي إلى x ترفق ln x لكل مرة. إذا هذا 2 ln x على x نعرفوا دالة أصلية تاعو هي ln x لكل مربع. وفيما يخص x زائد 1 بالطبع رأينا المرة الماضية بأن دالة أصلية تاع x أس n هي x أس n زائد 1 على n زائد 1. إذا الدالة الأصلية تاع x اللي هي x أس 1 معناها لنا n ويساوي 1 هي x مربع على 2. وبالطبع الدالة الأصلية تاع 1 هي x. ما هي الدالة التي مشتقتها 1 هي x. إذا الدوال الأصلية للدالة f هي الدوال f المعرفة ب f ل x تساوي x مربع على 2 زائد x ناقص ln x لكل مربع زائد c ناقص ln x لكل مربع زائد c. هذا إذا فيما يخص هذا التطبيق. وننتقل إلى تطبيق آخر، ننتقل إلى تطبيق آخر. قلنا هذه المرة في التطبيق هذا عين جي الدالة الأصلية هذه المرة للدالة f المعرفة على المجال 1 زائد ما لا نهاية ب f
في إكس يساوي 2 ln إكس ناقص 1 على إكس ناقص 1، والتي تحقق جي لواحد يساوي صفر. بالطبع يمكن الاستعانة بالتمرين السابق. حنا كنا شفنا بلي المشتق تاع ln إكس لكل مربع، المشتق تاع ln إكس لكل مربع هو 2 ln إكس على إكس، 2 ln إكس على إكس، واستنتجنا بأن الدالة الأصلية تاع 2 ln إكس على إكس هي ln إكس لكل مربع. بالاستعانة بهذا المثال نلاحظ أن اف لإكس هي 2 ln إكس ناقص 1 على إكس ناقص 1. نحاولوا نقارنوا. هذه بالطبع هي مشتقة ماذا؟ ln إكس ناقص 1، ln إكس ناقص 1 لكل مربع، هي مشتقة ln إكس ناقص 1 لكل مربع. وبالفعل لو كان نشتقوا ln إكس ناقص 1 لكل مربع بنفس الطريقة راح نوجدوا 2 في 1 على إكس ناقص 1 في ln إكس ناقص 1، بمعنى 2 ln إكس ناقص 1 على إكس ناقص 1. ممكن تعاودوا تحسبوا المشتقة تاع ln إكس ناقص 1 لكل مربع. ومنه الدوال الأصلية، إذا ومنه الدوال الأصلية جي هي من الشكل جي لإكس تساوي ln إكس ناقص 1 لكل مربع زائد سي. ولكن هو أعطانا الشرط أو نقدروا نقولوا على أن الدالة الأصلية، معليش، ومنه الدالة الأصلية جي من الشكل، ولازم نعينوا سي باستعمال الشرط جي لواحد يساوي صفر. جي لإكس يساوي ln إكس ناقص 1 لكل مربع زائد سي، ولكن جي لواحد يساوي صفر، ولكن جي لواحد يساوي صفر. لأن الشرط فيه ولكن جي لثلاثة يساوي صفر. الشرط هو جي لثلاثة يساوي صفر، لأن الدالة غير معرفة من أجل إكس يساوي 1. إذا بالتعويض واش نوجدوا بأن جي لثلاثة هو ln 2 لكل مربع زائد سي يساوي صفر. ln 2 لكل مربع زائد سي يساوي صفر. ln 2 لكل مربع زائد سي يساوي صفر بعد التعويض بثلاثة. أي سي يساوي ناقص ln 2 لكل مربع، ومنه جي لإكس يساوي ln إكس زائد 1 لكل مربع ناقص ln 2 لكل مربع. إذا هذا التطبيق الثاني. التطبيق الثالث يقول عين العددين الحقيقيين A و B بحيث تكون الدالة التي إلى إكس ترفق A إكس زائد B أسية 2 إكس ناقص 1 دالة أصلية للدالة التي إلى إكس ترفق 3 إكس زائد 2 في أسية 2 إكس ناقص 1. إذا هذا أيضا من بين الأسئلة التي تطرح في الامتحانات، يعني راح يعاونني باش نلقى الدالة الأصلية. عين العددين الحقيقيين A و B بحيث تكون الدالة التي إلى إكس ترفق A إكس زائد B أسية 2 إكس ناقص 1 دالة أصلية للدالة التي إلى إكس ترفق 3 إكس زائد 2 في أسية 2 إكس ناقص 1. إذا المطلوب هو تعيين A و B. تكون هذه الدالة راح نعطوها اسم نضع إذا جي لإكس يساوي A إكس زائد B في أسية 2 إكس ناقص 1، و اف لإكس تساوي 3 إكس زائد 2 في أسية 2 إكس ناقص 1. وبالطبع تكون جي دالة أصلية للدالة اف إذا كان من أجل كل إكس ينتمي إلى اف
جي فتحة لإكس يساوي اف لإكس. هذا حسب التعريف الأول. باه تكون هذه الدالة أصلية تاع الدالة اف لازم المشتقة تاع هذه تساوي هذه. هاي نشتقوا الدالة جي فتحة لإكس يساوي هذا جدة ا اكس زائد بي في أسية 2 اكس ناقص 1. مشتق الجدة هو مشتق الأول في الثاني زائد مشتق الثاني في الأول. ما هو مشتق الأول؟ يعني ا اكس زائد بي هو ا في الثاني أسية 2 اكس ناقص 1 زائد نتفكروا مشتق أسية يو. أسية يو هو يو فتحة في أسية يو. مشتق أسية يو هو يو فتحة في أسية يو. إذا مشتق أسية 2 إكس ناقص 1 هو مشتق 2 إكس ناقص 1 اللي هو 2 في أسية 2 إكس ناقص 1 في أ إكس زائد بي في أ إكس زائد بي. والآن بالطبع راح نخرجوا أسية 2 إكس ناقص 1 كعامل مشترك. إذا نوجدوا جي فتحة لإكس يساوي أسية 2 إكس ناقص 1 في أ زائد 2 في أ إكس زائد بي. معناها 2 أ إكس زائد 2 بي زائد 2 بي. ونوجدوا أن جي فتحة لإكس يساوي أسية 2 إكس ناقص 1 في 2 أ إكس زائد 2 بي زائد أ. وهذه لازم تساوي اف لإكس. باش تساوي اف لإكس لازم نديرو مطابقة. إذا جي فتحة لإكس يساوي اف لإكس إذا كان ما هما الشرطان؟ 2 أ يساوي 3 2 أ يساوي 3 يساوي معامل إكس و 2 بي زائد أ يساوي 2. 2 أ يساوي 3 معناها أن أ يساوي 3 على 2 و 2 بي زائد 3 على 2 يساوي 2. بمعنى أن 2 بي يساوي 1 على 2 بمعنى أن بي يساوي 1 على 4 بمعنى أن بي يساوي 1 على 4 أن بي يساوي 1 على 4. ومنه راح نستنتجوا بلي دالة أصلية للدالة اف هي الدالة جي حيث جي لإكس يساوي وجدنا الأ يساوي 3 على 2. إذا 3 على 2 إكس زائد بي معناها زائد 1 على 4 في أسية 2 إكس ناقص 1 في أسية 2 إكس ناقص 1. إذا كيف عينا العددين أ و بي؟ قلنا أن لكي تكون الدالة جي دالة أصلية للدالة اف لابد أن تحقق من أجل كل إكس ينتمي إلى ار جي فتحة لإكس يساوي اف لإكس. حسبنا جي فتحة لإكس وطابقناها مع اف لإكس وجدنا بلي 2 أ يساوي 3 و 2 بي زائد أ يساوي 2 واستنتجنا الدالة الأصلية. هذا إذا فيما يخص هذا التطبيق. والآن ننتقل إلى تطبيق آخر. قبل ما ننتقل للتطبيق هذا ربما راح ندوا الخاصية هذه لأننا المرة الماضية ما تكلمناش عليها، وهي تكون الدالتان جي و اش دالتين أصليتين لنفس الدالة على المجال إي إذا كان من أجل كل إكس ينتمي إلى إي جي لإكس ناقص اش لإكس يساوي عدد ثابت. إذا حيث سي عدد حقيقي ثابت أو بالطبع اش لإكس ناقص جي لإكس يساوي سي، أو من أجل كل إكس ينتمي إلى إي
جي إكس أو جي فتحة لإكس يساوي اش فتحة لإكس، وبالطبع دي جي يساوي دي اش. يعني لازم يكونوا عندهم نفس مجموعة التعريف، لازم نفس مجموعة التعريف. جي إكس ناقص اش لإكس يساوي سي، أو نفس مجموعة التعريف وجي فتحة لإكس يساوي اش فتحة لإكس. راح نديروا تطبيق عليها. إذا هاو المثال أمامنا. إذا الدالتان جي وأش المعرفتان على المجال واحد زائد ما لا نهاية، عندهم نفس مجموعة التعريف، المعرفتان على المجال واحد زائد ما لا نهاية. ب جي لإكس يساوي إكس مربع زائد 2 إكس ناقص 1 على إكس ناقص 1، وأش لإكس يساوي إكس زائد 2 زائد 2 على إكس ناقص 1، وهما دالتان أصليتان لنفس الدالة على المجال واحد زائد ما لا نهاية. كنا قادرين باش نحسبوا المشتقتين، المشتقة تاع الأولى والمشتقة تاع الثانية، ونقارنوا ما بين النتيجتين، أو نديروا الفرق ما بيناتهم. هنا درنا الفرق ما بيناتهم. جي لإكس ناقص اش لإكس معناها إكس مربع زائد 2 إكس ناقص 1 على إكس ناقص 1 ناقص إكس زائد 2 زائد 2 على إكس ناقص 1. بالطبع نوحدوا المقامات، راح هذا نضربوه في إكس ناقص 1 مسبوق بالطبع بالناقص، ونوزعوا الناقص عليهم في 2. هنا ثاني راح يكون ناقص، هو ناقص 2. وهذا إذا ناقص إكس في إكس معناها ناقص إكس مربع، ناقص إكس في ناقص 1 معناها ناقص إكس في ناقص 1 معناها زائد إكس، و ثم ناقص 2 في إكس، ناقص 2 في إكس، إذا زائد إكس ناقص 2 إكس مثلنا ناقص إكس، ثم ناقص 2 في ناقص 1 معناها زائد 2، معناها زائد 2. تقدروا تأكدوا من هذا الحساب بسهولة على إكس ناقص 1. إكس مربع ناقص إكس مربع صفر، 2 إكس ناقص إكس إكس، ناقص 1 زائد 2 ناقص 2 معناها إكس ناقص 1 على إكس ناقص 1. ومادام إكس ينتمي إلى المجال واحد زائد ما لا نهاية، إذا نقدروا نختزلوا ونوجدوا واحد هو عدد حقيقي. إذا واش اللي وجدنا بلي جي لإكس ناقص اش لإكس يساوي عدد حقيقي ثابت، وبالتالي جي وأش هما دالتان أصليتان لنفس الدالة، دالتان أصليتان لنفس الدالة. بالطبع كنا قادرين باش نحسبوا المشتقتين، المرة الماضية كنا شفنا الجدول تاع الدوال المرجعية، وكان كما يلي. راح نطبقوا على هذا الجدول الدوال المرجعية فيما يلي. إذا يقول عين الدوال الأصلية للدوال الآتية، عين الدوال الأصلية للدوال الآتية. ما في جهة يعطينا الدوال اف صغيرة ويطلب منا باش نلقاو الدوال الأصلية تاعها. عندنا اف لإكس يساوي 5 إكس مكعب زائد 7 إكس ناقص 5. اف لإكس يساوي 5 إكس مكعب زائد 7 إكس ناقص 5. الدوال الأصلية راح نطبقوا بالطبع القوانين، ما ننساوش بالطبع الخواص. عندنا زوج خواص. إذا كان اف دالة أصلية للدالة اف صغيرة، فإن لامدا اف كبيرة هي دالة أصلية للدالة لامدا اف صغيرة. وإذا كان اف واحد دالة أصلية للدالة اف صغيرة 1 واف كبيرة 2 دالة أصلية للدالة اف صغيرة 2، فإن اف واحد زائد اف 2 دالة أصلية للدالة اف صغيرة 1 زائد اف صغيرة 2. راح نطبقوا هاد الزوج خواص هنا. بالطبع 5 نخليوه، ونقولوا بأن الدالة الأصلية تاع إكس أس 3، لأن شفنا الدالة الأصلية تاع إكس أس 1 هي إكس أس 1 زائد 1 على 1 زائد 1، تولي بالطبع إكس أس 4 على 4 زائد 7 إكس 7 إذا نخليوه، و إكس
يولي إكس مربع على 2 إكس مربع على 2 ناقص 5 إكس، ومادام هو طلب الدوال الأصلية نزيدو الزايد سي، حيث سي عدد حقيقي ثابت، حيث سي عدد حقيقي ثابت. هذا إذا فيما يخص التطبيق الأول. التطبيق الثاني عندنا اف اكس يساوي 5 اكس مكعب زائد 7 اكس مربع ناقص 5 اكس زائد 1 على اكس مربع. إذا عندما نشوفوا هذا المثال زي هذا الأغلبية راهم يفكروا باش يلقاو دالة أصلية تاع البسط ودالة أصلية تاع المقام ومن بعد يديروا حاصل القسمة، في حين حنا ما عندناش خاصية زي هذه، عندنا غير الخاصية تاع الضرب في عدد حقيقي وخاصية أو القسمة على عدد حقيقي ثابت أو خاصية نتاع الجمع أو الطرح، في حين حاصل القسمة كما عندنا ما كانش ولا الضرب. إذا ما نقدروش نديرو عملية زي هذه. واش نقدروا نديرو إذا؟ لاحظوا بأننا نقدروا نكتبوا اف صغيرة لإكس بطريقة أخرى. حنا عندنا اف لإكس، اف صغيرة لإكس يساوي 5 إكس مكعب زائد 7 إكس مربع ناقص 5 إكس زائد 1 على إكس مربع. هذه بالطبع نقدروا نفرقوا هذو ونكتبوا اف لإكس صغيرة بالطريقة التالية يساوي 5 إكس أس 3 على إكس مربع زائد 7 إكس مربع. بالطبع إكس ينتمي مثلا إلى المجال صفر زائد ما لا نهاية، ولا نهزو إكس ينتمي للمجال ناقص ما لا نهاية صفر. إذا زائد 7 إكس مربع على إكس مربع ناقص 5 إكس على إكس مربع زائد 1 على إكس مربع. واش نوجدو؟ نوجدو بلي اف لإكس يساوي 5 زائد 5 إكس زائد 7 ناقص 5 على إكس زائد 1 على إكس مربع. إذا لما إكس ينتمي إلى المجال صفر زائد ما لا نهاية، نقدر الآن نعين الدوال الأصلية للدالة اف. إذا الدالة الأصلية تاع 5 إكس بالطبع هي 5 على 2 إكس مربع. الدالة الأصلية تاع 7 هي 7 إكس. الدالة الأصلية تاع ناقص 5 على إكس هي من الشكل ناقص 5 في 1 على إكس. والدالة الأصلية تاع 1 على إكس في المجال صفر زائد ما لا نهاية هي لوغاريتم إكس. إذا تولي ناقص 5 لوغاريتم إكس، ناقص 5 لوغاريتم إكس. والدليل على ذلك أن مشتق ناقص 5 لوغاريتم إكس هي ناقص 5 على إكس زائد 1 على إكس مربع. شفنا بلي الدالة الأصلية تاع 1 على إكس هو أن في المجال بالطبع اللي ذكرنا مثلا صفر زائد ما لا نهاية. الدالة الأصلية هي ناقص 1 على ان ناقص 1 إكس هو ان ناقص 1. وحنا الان تاعنا هنا هو 2 ان ناقص 1 يولي 1. إذا راح نوجدوا ناقص 1 على إكس، ناقص 1 على إكس بالطبع زائد سي، حيث سي عدد حقيقي ثابت. هذا إذا فيما يخص هذا المثال. المثال اللي بعده عندنا اف لإكس يساوي ناقص 1 على جذر إكس زائد 2 على 3 إكس مكعب ناقص 1 زائد 3 على إكس مكعب ناقص 1. إذا هنا الدوال الأصلية شفنا بأن الدالة الأصلية تاع 1 على جذر إكس هي 2 جذر إكس، هي 2 جذر إكس. إذا تاع ناقص 1 على جذر إكس هي ناقص 2 جذر إكس، ناقص 2 جذر إكس. والدالة أصلية تاع 2 على 3 إكس مكعب نقدروا 2 على 3 نجبدوه ونلقاو دالة أصلية تاع 1 على إكس مكعب. 1 على إكس مكعب هي ناقص 1 على 2 إكس مربع، ناقص 1 على 2 إكس مربع. إذا في ناقص 1 على 2 إكس على 2 عفوا إكس مربع، ناقص 1 على 2 إكس مربع.
والداله الاصليه تاع ناقص واحد هي ناقص اكس وبالطبع زائد سي. اذا واش نوجدوا اف اكس يساوي ناقص 2 جذر اكس، 2 يختزل مع 2. اذا واش يبقى لنا ناقص واحد على 3 اكس مربع ناقص اكس زائد سي، ناقص اكس زائد سي. هذا اذا فيما يخص هذا التطبيق. ونترك لكم هذه التطبيقات تحاولوا باش تخدموهم وحدكم. ما ننساوش فقط بان الداله الاصليه تاع لوغاريتم اكس عندكم هي اكس لوغاريتم اكس ناقص اكس. اذا هذا نخلي لكم الوقت كافي باش تهزوهم. وننتقلوا الى الدوال المركبه. هذو كل يخصوا بالطبع الدوال المرجعيه. اكس اس ان، واحد على اكس اس ان، واحد على اكس جذر اكس، واحد على جذر اكس، اوسيت اكس، لوغاريتم اكس، كوسينوس اكس، سينوس اكس. هذو كل توجدوهم بالطبع في الجدول تاع الدوال البسيطه. والآن بالطبع راح نشوفوا الدوال المركبة. إذا هذه المرة ماناش راح نشوفوا الجهة هذه، راح نشوفوا فقط في الجهة تاع الدوال المركبة. ربما نزيد نبين بأن في الجهة هذه راهي دوال المركبة. إذا ماناش راح نشوفوا جهة الدوال المرجعية، وإنما راح نشوفوا جهة الدوال المركبة. ولكن ماذا بينا تاني نقارنوا شوية مع الدوال المرجعية. إذا كان اف لإكس تساوي اش فتحة لإكس في اش لإكس أس ان وان عدد طبيعي، إذا كان اف لإكس تساوي اش فتحة لإكس في اش لإكس أس ان وان عدد طبيعي، الدوال الأصلية هي أو الدالة أصلية واحدة منهم هي اش دي اكس اس ان زائد واحد على ان زائد واحد. اش دي اكس اس ان زائد واحد على ان زائد واحد. ونقارنوها مع تاع الدالة المرجعية اف اكس يساوي اكس هو ان. الدالة الأصلية هي اكس اس ان زائد واحد على ان زائد واحد. هنا واش هو الفرق؟ هنا كاينه المشتقة اش فتحة لإكس في اش دي اكس اس ان، في حين هنا عندنا اكس هو ان. وفي الحقيقة كاينه هنا ثاني المشتقة، لأن مشتق اكس هو واحد. إذا يشمل واحد في اكس هو ان، واحد في اكس هو ان. إذا الدالة الأصلية تاع اف لإكس يساوي اش فتحة لإكس في اش لإكس اس ان هي اف لإكس تساوي اش لإكس اس ان زائد واحد على ان زائد واحد. الآن الدالة الأصلية تاع اش فتحة لإكس على اش لإكس أس ان، اش فتحة لإكس على اش لإكس أس ان، ان لا يساوي واحد وان عدد طبيعي غير معدوم. ان لا يساوي واحد، اتونسيون، وان عدد طبيعي غير معدوم. ان لا يساوي واحد. الدالة الأصلية هي ناقص واحد على، إذا هذه يساوي ناقص واحد على ان ناقص واحد اش دي اكس أس ان ناقص واحد هذا هو الناقص. ناقص واحد على اش دي ناقص واحد على ان ناقص واحد اش دي اكس أس ان ناقص واحد. ربما صلحوها.
إذا الدالة الأصلية تاع اش دي اكس اش فتحة لي اكس على اش دي اكس في كل أس ان على اش دي اكس أس ان هي ناقص واحد على ان ناقص واحد في اش دي اكس هو ان ناقص واحد، ونقارنوها مع واحد على اكس هو ان اللي هي الدالة الأصلية تاعها هي ناقص واحد على ان ناقص واحد اكس هو ان ناقص واحد ان ناقص واحد، ولا هنا بالطبع واحد هو مشتقة اكس اكس، إذا هادو يتناسبوا مع بعضهم. الآن عندنا اف لي اكس يساوي اش فتحة لي اكس في جذر اش لي اكس، اش فتحة لي اكس في جذر اش لي اكس. الدالة الأصلية هي 2 على 3 اش لي اكس في جذر اش لي اكس، ولاحظوا أنها تتناسب مع هذه اف لي اكس يساوي جذر اكس الدالة الأصلية اف يعني لها شغل واحد في جذر اكس، لأن مشتق اكس هو واحد. اف لي اكس هي 2 على 3 اكس جذر اكس. نتابعوا الآن بالنسبة لاف لي اكس يساوي اش فتحة لي اكس على جذر اش لي اكس. الدالة الأصلية هي 2 جذر اش لي اكس. الدالة الأصلية تاع اش فتحة لي اكس على جذر اش لي اكس هي 2 جذر اش لي اكس، وبالطبع هي تتناسب مع اف لي اكس يساوي 1 على جذر اكس، المشتق اكس هو 1، وبالطبع الدالة الأصلية هي 2 جذر اكس. الآن اف لي اكس يساوي اش فتحة لي اكس على اش لي اكس. بالطبع راح نهزو إما المجال صفر، المجال اللي يكون فيه اش لي اكس أكبر من الصفر، أو المجال اللي أكبر تماما من الصفر، أو المجال اللي يكون فيه اش فتحة لي اكس أقل تماما من الصفر. إذا الدالة الأصلية هي اف لي اكس يساوي لوغاريتم القيمة المطلقة لاش لي اكس. إذا كانت اش لي اكس موجبة هاي تولي لوغاريتم اش لي اكس، ولا كان عاد اش لي اكس سالبة تماما هي لوغاريتم ناقص اش لي اكس. الآن اف لي اكس يساوي اش فتحة لي اكس في أسية اش لي اكس. الدالة الأصلية هي أسية اش لي اكس. اف لي اكس يساوي اش فتحة لي اكس في كوسينوس اش لي اكس. الدالة الأصلية هي سينوس اش لي اكس. وعلى الخصوص لو كان تكون عندنا اف لي اكس تساوي كوسينوس او في كوسينوس اكس زائد بي، الدالة الأصلية هي اف لي اكس تساوي سينوس اكس زائد بي، لأن مشتق اكس زائد بي هي. وبالطبع اف لي اكس يساوي اش فتحة لي اكس في سينوس اش لي اكس، الدالة الأصلية هي ناقص كوسينوس اش لي اكس. الآن الدالة الأصلية تاع يو فتحة لي اكس في في لي اكس زائد يو لي اكس في في فتحة لي اكس تتعرفوا هنا على ماذا؟ على مشتق الجدة. إذا الدالة الأصلية هي يو لي اكس في في لي اكس. لماذا؟ لأن المشتق تاع يو لي اكس في في لي اكس هو يو فتحة لي اكس في في لي اكس ناقص زائد يو لي اكس في في فتحة لي اكس. والدالة الأصلية تاع يو فتحة لي اكس في لوغاريتم يو لي اكس هي يو لي اكس لوغاريتم يو لي اكس ناقص يو لي اكس. هذا إذا فيما يخص هذه القواعد نتاع الدوال المركبة. فيما يخص القواعد تاع الدوال المركبة كنا شفنا بعض التطبيقات تاع الدوال البسيطة. الآن راح نشوفوا بعض التطبيقات تاع الدوال المركبة إذا
نهزو المثال الأول اف لإكس يساوي إكس مربع في إكس قوة 3 زائد 1 لكل أس 4 لكل أس 4. وكنرجعو للقواعد يعني نشوفوا الجدول نتاع الدوال المركبة ونحاولوا نشوفوا مليح وين هي القاعدة اللي تناسب هذا، وين هي القاعدة اللي تناسب هذا أو اللي تشبه شوية على هذا. لاحظوا بأن هذا إكس مكعب زائد 1 إكس مكعب زائد 1 المشتقة تاعها هي 3 إكس مربع، ماهيش هي إكس مربع، هي 3 إكس مربع. إذا هي تشبه هذه. إذا واش راح نديرو؟ راح نحاولوا نعدلوا في هذه الدالة نكتبوها بطريقة واحدة خلاف بحيث نقدروا نطبقوا القاعدة الأولى، معناها لازم نظهروا المشتقة، لازم نظهروا المشتقة. إذا واش راح نديروا؟ راح نقولوا بلي اف لإكس تساوي نعاودوا. إذا كان اعتبرنا بلي اش لإكس هي إكس مكعب زائد 1، إذا كان اعتبرنا بلي اش لإكس هي إكس مكعب زائد 1 المشتقة تاعها هي 3 إكس مربع، وحنا عندنا من غير إكس مربع. واش نقدر ندير باش نظهر المشتقة؟ نقدر نضرب في 3 ونقسم على 3 مثلا، معناها نقدر نكتبها 1 على 3 في 3 إكس مربع في إكس مكعب زائد 1 لكل أس 4. علاه ضربنا في 3؟ باش ظهرنا المشتقة. علاه قسمنا على 3؟ باش ما تغيرش العبارة تاع الدالة. إذا علاه ضربنا في 3؟ لأن مشتق إكس مكعب زائد 1 هو 3 إكس مربع، باش يظهر مشتق إكس مكعب زائد 1. علاش قسمنا على 3؟ باش ما تغيرش عبارة الدالة. وحنا عندنا الخاصية إذا كان عاد نعرف دالة أصلية تاع الدالة اف صغيرة، دالة أصلية تاع لامدا اف هي لامدا اف كبيرة. أنا نقدر نعرف الدالة الأصلية تاع هذه باستعمال هذه القاعدة. إذا نقدر نستنتج دالة أصلية تاع هذه مضروبة في 1 على 3. إذا واش راح نقولوا؟ راح نقولوا دوالها الأصلية بالطبع هي دالة مستمرة على ار. إذا تقبل دالة أصلية على ار، دوالها الأصلية هي اف المعرفة باف لإكس تساوي 1 على 3 1 على 3 في دالة أصلية تاع هذه من الشكل اش تاع لإكس في اش لإكس أس 4. دالة أصلية تاعها هي اش لإكس لكل أس 4 على 4. اش لإكس لكل أس 4 على 4. وين راحت اش فتحة لإكس؟ في الدالة الأصلية ما كانش اش فتحة لإكس، في الدالة الأصلية ما كانش اش فتحة لإكس. إذا في إكس أس 3 زائد 1 عفوا كان الآن يساوي 4، إذا تولي أس 5 على 5 زائد سي لأنني هدرت على الدوال الأصلية. عندما نضرب نلقى إكس أس 3 زائد 1 لكل أس 5 على 15 زائد سي على 15 زائد سي. إذا أول شيء اللي درته هو حاولت باش نعدل في الدالة تاعي أو نكتبها بطريقة واحدة خلاف بحيث نقدر نطبق القاعدة تاعي، هاي نرجعوا إلى المثال الثاني اللي هو اف لإكس يساوي 3 كوسينوس إكس في سينوس مربع إكس. إذا هذه المرة عندنا اف لإكس يساوي 3 كوسينوس إكس
في سينوس مربع إكس. هنا ما راحينش نعدلو في الدالة. لماذا؟ لأن مشتق سينوس إكس هو كوسينوس إكس، وثلاثة هو ما هو إلا لامدا. إذا الدوال الأصلية في هذه الحالة اف لإكس تساوي ماذا؟ ثلاثة أنا نخليوه، وهذه راهي من الشكل اش فتحة لإكس في اش لإكس أس 2، يعني اش لإكس هنا هو سينوس إكس و اش فتحة لإكس هو كوسينوس إكس. إذا حذاري اش لإكس ماهيش سينوس مربع إكس، اش لإكس هي سينوس إكس و اش فتحة لإكس هي كوسينوس إكس. عندما نطبقوا القاعدة الدالة الأصلية هي اش لإكس أس ان زائد واحد على ان زائد واحد، والآن هنا هو 2. إذا رايحين نوجدوا سينوس أس 3 إكس على 3، سينوس أس 3 إكس على 3 زائد سي. بالطبع 3 نختزلوا نلقاو سينوس أس 3 إكس زائد سي. نفس الشيء هنا اف إكس تساوي 1 على إكس، 1 على إكس في ال ان إكس لكل مربع، 1 على إكس في ال ان إكس لكل مربع. واش نلاحظوا؟ لاحظوا باللي هنا ثاني ما شقاش باش نعدلوا في الدالة. واش نوجدوا باللي إذا كان اعتبرنا باللي ال ان إكس هو اش لإكس، اش فتحة لإكس هو 1 على إكس، وبالتالي اف لإكس هنا من الشكل اش فتحة لإكس في اش لإكس لكل مربع، اش فتحة لإكس في اش لإكس لكل مربع. إذا الدوال الأصلية هي من الشكل ال ان إكس لكل أس 3، ال ان إكس لكل أس 3 على 3، يعني اش لإكس أس ان زائد واحد على ان زائد واحد على ان زائد واحد. هنشوفوا الآن هذه المرة اف لإكس يساوي أسية ناقص 2 إكس في أسية ناقص 2 إكس زائد زوج لكل أس 3. لو كان نعتبروا هذه هي اش لإكس، يعني نوضعوا باللي اش لإكس يساوي أسية ناقص 2 إكس زائد زوج. رايحين عندما نحسبوا المشتقة اش فتحة لإكس يساوي ناقص 2 أسية ناقص 2 إكس، مشتق 2 هو صفر، ناقص 2 أسية ناقص 2 إكس. واش لاحظ باللي يخص ناقص 2 هنا، يخص ناقص 2 هنا باش تولي اش فتحة لإكس، وأنا ما عنديش الحق باش نضرب فقط في ناقص 2. إذا لازم نضرب في ناقص 2 ونقسم على ناقص 2. نضرب في ناقص 2 باش نظهر المشتقة، ونقسم على ناقص 2 باه ما تبدلش العبارة تاع هذا. إذا اف لإكس راح تساوي ناقص 1 على 2، أنا قسمت على ناقص 2 في ناقص 2 أسية ناقص 2 إكس في أسية ناقص 2 إكس زائد زوج لكل أس 3. الآن صبحت من الشكل لامدا اللي هو ناقص 1 على 2 في اش فتحة لإكس في اش لإكس أس 3. إذا الدوال الأصلية في هذه الحالة اف لإكس تساوي لامدا نخليه يعني ناقص 1 على 2 في اش لإكس أس 4 على 4. اش لإكس هو أسية ناقص 2 إكس زائد 2 على أس 4 على 4 زائد سي. بعد ما نضرب نوجد الناقص. إذا أسية ناقص 2 إكس زائد زوج على 8 زائد سي ناقص أسية ناقص 2 إكس زائد زوج على 8 زائد سي. هذا إذا فيما يخص هذا التطبيق. نعديو اللي بعده. واش يعني؟ عندنا اف لإكس يساوي 2 ناقص 4 إكس على إكس مربع ناقص إكس زائد 1.
إذا نعاود نكتب المثال. اف لإكس يساوي 2 ناقص 4 إكس على إكس مربع ناقص إكس زائد 1 لكل مربع. لو كان نعتبروا عفوا راح نزيد نذكركم بالقواعد لأن راح نبدلوا القاعدة. الآن راكم تشوفوا بلي هي حاصل قسمة. راح نشوفوا القاعدة الثانية. القاعدة الثانية وهي إذا كان اف لإكس يساوي اش فتحة لإكس على اش لإكس لكل أس ان. اف لإكس تساوي الدالة الأصلية هي ناقص 1 على ان ناقص 1 في اش لإكس أس ان ناقص 1. ونحاولوا نقارنوها مع هذه. هي تشبه شوية. واش هو؟ لو كان نعتبروا هذه اش لإكس نعتبروا اش لإكس هي إكس مربع ناقص إكس زائد 1 ونحسبوا اش فتحة لإكس نوجدوا بلي اش فتحة لإكس هي 2 إكس ناقص 1. هي 2 إكس ناقص 1. عندما نقارنوها مع هذه ماهيش هي بعد، ولكن هذه 2 ناقص 4 إكس نقدروا نخرجوا ناقص 2 كعامل مشترك ونوجدوا ناقص 2 في 2 إكس ناقص 1. إذا واش يخص هنا؟ يخص ناقص 2. واش نقدر ندير؟ نضرب في ناقص 2 ونقسم ناقص على ناقص 2. علاه نضرب في ناقص 2 باه علاه نقسم على ناقص 2 باه نظهر المشتقة. علاه نضرب في ناقص 2 باش ما تغيرش العبارة تاعها. إذا اف لإكس يساوي ناقص 2 في ماذا؟ 2 إكس ناقص 1 على إكس مربع ناقص إكس زائد 1 لكل مربع. الآن أصبحت من الشكل اش فتحة لإكس على اش لإكس أس ان، وان لا يساوي 1 ولا يساوي 0. وبالطبع هذا ما هو إلا عدد ثابت مضروب في هذه العبارة. إذا الدالة أو الدوالة الأصلية هي اف لإكس تساوي ناقص 2 في قلنا الدالة الأصلية هي ناقص 1 على ان ناقص 1 في اش لإكس أس ان ناقص 1. إذا ضرب ناقص 1 على ان ناقص 1 هو 1 في اش لإكس أس ان ناقص 1 معناها إكس مربع ناقص إكس زائد 1 زائد بالطبع سي. ونوجدوا ناقص 2 في ناقص 1 معناها 2 على إكس مربع ناقص إكس زائد 1 زائد سي. وهذه هي الدوال الأصلية تاع هذا الدالة. وهذه هي الدوال الأصلية تاع هذا الدالة. الآن ننتقل إلى المثال اللي بعده. اف لإكس يساوي إذا أسية ناقص 2 إكس على أسية ناقص 2 إكس زائد 1. إذا لو كان نعاودو نكتبوها دونك إذا عندنا اف لإكس يساوي أسية ناقص 2 إكس على أسية ناقص 2 إكس زائد 1. لو كان نعتبر المقام هو اش لإكس عندنا اش لإكس يساوي أسية ناقص 2 إكس زائد 1. لو كان نحسبوا اش فتحة لإكس نلقاوه ناقص 2 أسية ناقص 2 إكس. إذا ماهوش هو أسية ناقص 2 إكس. نقدروا نقسموا على ناقص 2 ونضربوا في ناقص 2 تولي لنا اف لإكس يساوي ناقص 1 على 2 في ناقص 2 أسية ناقص 2 إكس على أسية ناقص 2 إكس زائد 1. وصبحت الآن هذه العبارة من الشكل اش فتحة لإكس على اش لإكس اش فتحة لإكس على اش لإكس. لكن هو في القاعدة اللي شفناها سابقا هنا كان يشرط علينا بلي ان لا يساوي 1.
وهنا نلاحظوا باللي هذا راهو أس واحد، إذا ما نقدروش نطبقوا القاعدة هذه. هو إلى القاعدة اللي نطبقوا هي الدالة الأصلية تاع اش فتحة لإكس على اش لإكس، الدالة الأصلية تاعها هي لوغاريتم القيمة المطلقة لإش لإكس، لوغاريتم القيمة المطلقة لإش لإكس. إذا الدالة الأصلية تاع هذه هي لوغاريتم القيمة المطلقة لأسية ناقص 2 إكس زائد 1، ولكن أسية ناقص 2 إكس زائد 1 موجبة تماما. إذا الدوال الأصلية هي اف لإكس تساوي ناقص 1 على 2 ما نساوهاش في لوغاريتم أسية ناقص 2 إكس زائد 1. لماذا ما حطيتش القيمة المطلقة؟ لأن أسية ناقص 2 إكس زائد 1 أكبر تماما من الصفر. أسية ناقص 2 إكس زائد 1 أكبر تماما من الصفر، بالطبع زائد سي، زائد سي. الآن ننتقل إلى اللي بعد. اف لإكس تساوي جذر تربيعي لإكس ناقص 1 لكل مربع على جذر إكس. هذا حسب ما نشوفوا هو حاصل قسمة، ولكن مشتق جذر إكس هو 1 على 2 جذر إكس، إذا راهي بعيدة بزاف. إذا ما كانش يعني فكرة باش نقدروا نحاولوا ننشروا هذا. هاي ننشروا. إذا اف لإكس يساوي مربع جذر إكس هو إكس، مربع 1 هو 1، وناقص 2 جذر إكس على جذر إكس. بالطبع راح نفرضوا بلي إكس أكبر تماما من الصفر باش تكون معرفة دالة وتكون مستقيمة. اف لإكس ونفرقوا معناها اف لإكس يساوي إكس على جذر إكس زائد 1 على جذر إكس ناقص 2 جذر إكس على جذر إكس. إكس على جذر إكس، إكس هو جذر إكس في جذر إكس، إذا راح نقول نطقوا المقام كما تبغيو، نوجدوا جذر إكس زائد 1 على جذر إكس ناقص 2. طبعا إكس أكبر تماما من الصفر. إذا الدوال الأصلية لهنا راهي كلها دوال مرجعية، كلها دوال مرجعية. الدالة الأصلية تاع جذر إكس هي 2 على 3 إكس جذر إكس. الدالة الأصلية تاع 1 على جذر إكس هي 2 جذر إكس، والدالة الأصلية تاع ناقص 2 هي ناقص 2 إكس، بالطبع زائد سي، زائد سي، زائد سي. نترككم تزيدوا تشوفوا مع الحل. وننتقل اللي بعدها هي اف لإكس تساوي 3 إكس أسية ناقص 1 على 2 إكس مربع زائد 1. إذا اف لإكس تساوي 3 إكس أسية ناقص 1 على 2 إكس مربع زائد 1، زائد 1. لو كان نرجعوا للقواعد تاعنا، لو كان نرجعوا للقواعد تاعنا لاحظوا بأن القاعدة الأولى لا ما تمشيش.
القاعدة الثانية نفس الشيء القاعدة الثالثة إلى آخره. ربما حتى نوصلوا للقاعدة هذه اف ل اكس تساوي اش فتحة ل اكس في أسية اش ل اكس. الدالة الأصلية تاعها هي أسية اش ل اكس. الدالة الأصلية تاعها هي أسية اش ل اكس. هاي نشوفوا إذن لهنا واش هي اش ل اكس تاعنا. اش ل اكس بالطبع لاحظوا هي الأس. اش ل اكس هي إذن ناقص 1 على 2 اكس مربع زائد 1. هاي نحسبوا المشتقة. واش نوجدوا ناقص اكس ناقص اكس. إذا نوجدوا ناقص اكس. واش اللي عندنا حنا؟ عندنا 3 اكس. إذا كيف نقدروا نعدلوا فيها بحيث نظهروا هذه المشتقة، يعني نظهروا اش فتحة ل اكس، نقدروا نكتبوها ناقص 3 في ناقص اكس، لأن ناقص 3 في ناقص اكس هي 3 اكس في أسية ناقص 1 على 2 اكس مربع زائد 1. في هذه الحالة نقدروا نلقاو الدوال الأصلية. إذا الدوال الأصلية اف ل اكس تساوي ناقص 3 في أسية اش ل اكس، معناها أسية ناقص 1 على 2 اكس مربع زائد 1. ناقص 1 على 2 اكس مربع زائد 1 زائد بالطبع زائد سي، لأننا نبحثوا على الدوال الأصلية، كلها. والآن ننتقل إلى التطبيق اللي بعد هذا. اللي هو اف ل اكس يساوي 5 على اكس ناقص 1 لكل مربع في أسية اكس زائد 1 على اكس ناقص 1 اكس زائد 1 على اكس ناقص 1. إذا نحاولوا بالطبع نستعملوا القاعدة نفسها اللي استعملناها في المثال السابق، يعني راح نعتبروا بلي اش ل اكس هو اكس زائد 1 على اكس ناقص 1. نحسبوا المشتقة. واش نوجدوا؟ المشتقة تساوي ناقص 1 ناقص 1 يعني ناقص 2 على اكس ناقص 1 لكل مربع، ناقص 2 على اكس ناقص 1 لكل مربع. حنا عندنا 5 على اكس ناقص 1 لكل مربع. إذا عندما نعدلوها راح نقولوا هي ناقص 5 على 2 في ناقص 2 على اكس ناقص 1 لكل مربع. لا، ناقص في ناقص بدنا زائد 2 نختزلوا مع 2 نرجعوا للعبارة تاعنا. ولكن هذه المرة في بالطبع أسية اكس زائد 1 على اكس ناقص 1. الآن صبحت من الشكل ناقص 5 على 2 في اش فتحة ل اكس في اش ل اكس، والدوال الأصلية تاعها هي اف كبيرة ل اكس تساوي ناقص 5 على 2 في أسية اكس زائد 1 على اكس ناقص 1 زائد سي. هذا إذا فيما يخص هذا التطبيق اللي بعد. الآن لاحظوا مليح هذه العبارة. كون نشتقوا 2 اكس زائد 1 ما نلقاوش حاجة تقرب لها. كون نشتقوا 2 اكس زائد 1 ما نلقاوش حاجة تقرب ل 2 اكس مربع. ولكن لو كان نلاحظوا مليح ونتمعنوا مليح مع العبارة نوجدوا بلي
المشتق تاع إكس مربع هو 2 إكس، والمشتق تاع أسية 2 إكس زائد 1 هو 2 أسية 2 إكس زائد 1 هو 2 أسية 2 إكس زائد 1. إذا هذه تمد لنا ربما فكرة. لو كان إذا نوضعوا U لإكس يساوي إكس مربع و V لإكس يساوي أسية 2 إكس زائد 1، بالطبع U فتحة لإكس هو 2 إكس و V فتحة لإكس هو 2 أسية 2 إكس زائد 1، بمعنى أننا نوجدوا بلي F لإكس يساوي قلنا 2 إكس هو U فتحة لإكس، قلنا أسية 2 إكس زائد 1 هي في لإكس، إذا في في لإكس إكس مربع هو في لإكس هو U لإكس، إذا زائد U لإكس في 2 أسية 2 إكس زائد 1 هي في فتحة لإكس. وهذه بالطبع تذكروا من أنها هي المشتقة تاع U لإكس في في لإكس، هي مشتقة U لإكس في في لإكس. إذا الدالة الأصلية تاع هذه العبارة هي U لإكس في في لإكس، معنى ذلك أن الدالة الأصلية هي U لإكس في في لإكس بالطبع زائد سي، و U لإكس هو إكس مربع و في لإكس هي أسية 2 إكس زائد 1 زائد سي. إذا لو كان نشتقوا هذه نوجدوا هذه بالفعل، وبالتالي هذه الدالة الأصلية تاع الدالة المعطاة. الآن المثال ما قبل الأخير f لإكس يساوي 3 ln إكس زائد 1 3 ln إكس زائد 1. ربما نزيدوا نكرروا ولا هاي نحسبوا المشتقة تاع إكس زائد 2 ln إكس زائد 2 ناقص إكس، هاي نشتقوا هذا واش نوجدوا هذا مشتق جدة، إذا 1 في ln إكس زائد 2 زائد إكس زائد 2 في مشتق هذا اللي هو 1 على إكس زائد 2 معناها 1 على إكس زائد 2 في 1 إكس زائد 2 في 1 على إكس زائد 2 ناقص 1 ونوجدوا ln إكس زائد 2. إذا الدالة الأصلية تاع ln إكس زائد 2 هي إكس زائد 2 ln إكس زائد 2 ناقص إكس. إذا هذا معناه أن الدالة الأصلية تاع الدالة تاعنا هي 3 في إكس زائد 2 ln إكس زائد 2 ناقص إكس زائد سي بالطبع، يعني 3 في إكس زائد 2 ln إكس زائد 2 ناقص 3 إكس زائد سي. ويبقى لنا المثال الأخير في هذه التطبيقات اللي هو اف إكس يساوي ناقص 3 إكس على الجذر التربيعي تاع إكس مربع ناقص 1 ناقص 3 إكس على الجذر التربيعي لإكس مربع ناقص 1. لو كان نرجعوا للقواعد تاعنا وين هي القاعدة اللي تشبه الهادي؟ وين هي القاعدة؟ بالطبع راح نشوفوا وين كاين الجذر وين كاين الجذر في المقام. إذا رانا نلاحظوا بلي هذه هي اللي تناسب اش فتحة لإكس على جذر اش لإكس، والدالة الأصلية تاعها هي 2 جذر اش لإكس. إذا لو كان نعتبروا اش لإكس هي العبارة اللي موجودة داخل الجذر، معناها اش لإكس تساوي إكس مربع ناقص 1 اش فتحة لإكس هي 2 إكس. لاحظ بلي ما عنديش 2 إكس، واش راح ندير؟ لازم نضرب ونقسم في 2. إذا عندي اف لإكس تساوي ناقص 3 لازم نجبدها على 2 في 2 إكس على الجذر التربيعي لإكس مربع ناقص 1. والآن هذه أصبحت من الشكل اش فتحة لإكس على جذر اش لإكس، والدالة الأصلية تاعها بالطبع لهنا على المجال راح نهزو مجال مثلا مجال مفتوح
واحد زائد ما لا نهاية. إذا الدالة الأصلية هي 2 جذر اش لإكس. إذا اف لإكس تساوي ناقص 3 على 2 في 2 جذر إكس مربع ناقص 1 زائد سي، وهذا معناه أنه يساوي ناقص 3 في الجذر التربيعي لإكس مربع ناقص 1 زائد سي زائد سي. هذا إذا فيما يخص هذه التطبيقات. تطبيقات إذا تاع الدوال المركبة رانا تميناهم، وخليت لكم تطبيقات تاع الدوال المرجعية وبهذا القدر في هذا القدر كفاية، راح نحبسوا، وإلى اللقاء إلى حصة مقبلة.